واثق بنفسه. رأت أختي وبدأت تحصي الأيام حتى يوم الفخر. بالطبع أنتم تعلمون أنني مثلي، لكن بالنسبة إلى أمي أحب علاقتنا كما هي ولا أريد لها أن تتغير. إنني ثنائية الميول، أحب الفتيات. ثنائية الميول، أنا ثنائية الميول الجنسية. هذا بنعرض على نتفليكس. أريد أن أعترف لك. بس انه كان متحجبن عادي يعني كمان. أنا معجبة بك، لدي مشاعر نحوك منذ بعض الوقت. أريد أن أعلم إن كنت كذلك. يمكنك أن تجيبي كما تشائين. نورما، أنت أكثر الأشخاص غرابة وأروعهم، ومحظوظ من تربطه علاقة بك، لكن أنا سوية، أعني واثقة من ذلك. كيف شفتوا معنا كاع الناس اللي عندهم الدراري، عندهم اطفال، اي زوجين اللي عندهم اطفال وكيتفرجوا في الرسوم يعرفوا شنو كيفاش كيتفرجوا ولادهم واش من نوع ديال الرسوم. ديما ردوا البال على ولادكم، الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. ردوا البال على ولادكم وشوفوهم فاش كيتفرجوا واش من الرسومات اللي كيتفرجوا فيهم، حيت هاد الرسومات هادو خصيصا مترجمين او مدبلجين بالدارجة او باللغة العربية باش هما مستهدفين المسلمين. اللي غيتفرج في هاد الرسوم هذا يرد البال شنو كيفرج لولادو، ان المسلمين او العرب بصفة عامة راه مستهدفين من هاد الرسومات هادو، فيهم تحول الجنسي والناس المثليين، يعني كيحاولوا يرسخوا للاطفال بعض الافكار اللي هي غير لائقة للمجتمع ديالنا وما صالحاش للمجتمع الاسلامي ديالنا بصفة عامة. كنتمنى هذه الرسالة تكون وصلت لاي شخص شاف هذا الفيديو هذا، يحاول يبارطاجيه مع الاخ ديالو او الصديق ديالو او الاصدقاء ديالهم باش تعم الفكرة في هذا الموضوع هذا، باش ما نوصلوش لواحد. خوتي كنتمنى الرسالة تكون وصلت. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.